المخزن، موجودة 3 غرف وصالة. عنا هون موجود عنا المطبخ، الصالة، معنا مكيف موجود، بالإضافة هون عنا الفرن موجود مع بلكون كبير، تراس. طبعا على الطبيعة. هون حديقة وجبل أولوداغ ما عم نشوف، طالة مفتوحة، جبل أولوداغ. صالة كبيرة ضخمة. طبعا عنا هون غرفة رقم 1، سريرين كبر. عنا الحمام رقم 1 رئيسي. عنا غرفة رقم 2. بالإضافة عنا هون عنا موجود غرفة الأبوين، الغرفة الرئيسية الماستر، حمام طبعا. غرفة ملابس جاهزة هون موجودة. هاي غرفة الوالدين، الغرفة الرئيسية الماستر. طبعا كل الغرف مطلة على البلكون. عنا إطلالة من هون على المدينة، اتجاه المدينة، وبالإضافة من هالطرف على الحديقة وجبل أولوداغ موجودين. هون جبل أولوداغ بس في غيم اليوم، أجواء ماطرة، لهالسبب ما هو مبين الجبل. هون كتير كبير. هاي جبل أولوداغ طبعا، ما مطلع على جبل أولوداغ، طالة مفتوحة والمدينة. طبعا بلكون كتير كبير ضخم، وجلسات وقعدات، طالة مفتوحة دون أي كشف. هون حديقة عامة. عنا غرفة غسيل.